مباراة حاسمة بالنسبة للصفاقسي، كانت صعيبة مش سهلة بالكل. والله قبل كل شيء الحمد لله يا ربي، كما تعرفوا اليوم جات qualification ماهيش سهلة، كانت صعيبة في terrain صعيب، في جمعية باهيه حاضره كانت. الحمد لله كي تعرفوا قبلنا البونتو في ال première mi-temps ما سلمناش، كملنا ما عدلنا في ال deuxième mi-temps، الحمد لله وفقنا ربي كيما نقولوا. مشينا بلانتيات محضرين، كنا محضرين، عندنا عملنا trois séances بلانتيات، الحمد لله ربي وفقنا وروحنا ب qualification. يعني كل ما يستحقك ال CSS يلقاك، وبربي فهمني شبيه صبري يضحك من غادي. صبري يقول قالوا لاباس عليه، الحمد لله كيما قلت لك ربي وفقنا وربي يجيبنا في الصواب، مازال ان شاء الله. كل ما يستحق قالوا لي يلقاو ال CSS. بقدرة الاله.